انت منين؟ من الصعيد. من الصعيد؟ احلى ناس هم، اهل الصعيد بطبعهم ناس رجاله، وانت راجل محترم يا محمد. انا امي عايزه كيسين، عادي لو انا خدت منك كيسين ولا يبقى فيها مشكلة؟ هتاخدهم كلهم من غير فلوس. يا عم انت كده، لا انت كده بقى بتهزر بقى. لا يا عم انا بهزر. ماشي يا عم. طب بهزر. حبيب قلبي يا اسطى، حبيب قلبي يا اسطى، انت قلت لي عندك كام سنة؟ 16. ماشي. طب انا ما اقدر اسيب لك موبايلي؟ طيب واقدر اسيب لك موبايلي طبعا، ما اجيب لك حقهم، بس دول كده حقهم 40 جنيه، كتير 40 جنيه. مش عاوز حاجة. طب انت بتقف هنا امتى طيب؟ بقف كل يوم. بتقف في حي الجامعة على طول؟ بتقف كل يوم هنا من كام لكام؟ من كام لكام؟ الصبح لحد الوقت، لحد ربع ساعة تاني. ربع ساعة. اه ماشي يا عم. انت في سنة كام؟ سنة تاني. تالتة؟ تالتة ابتدائي. طيب ماشي يا عم. حافظ قرآن؟ اه. كده انا عايز اصارحك بحاجة كده، عايز اقول لك حاجة. محمد، انا كل ده هنا بصور اصلا هنا، كل ده برنامج، وانت شاب محترم. وانت راجل محترم. محترم. حبيب قلبي يا محمد. طب حافظ قرآن يا محمد؟ انت اه. عندك مشكلة بس في اللي انا بصورة ده؟ لا. تعالى تعالى تعالى، اقف براحتك يا عم. انت عندك مشكلة في اللي انا بصورة ده؟ لا. طب امسك المايك ثانية كده، انا عايز اعمل معاك مسابقة حلوة، لو جاوبت على السؤال ده تكسب معانا جايزة كويسة. ماشي يا محمد؟ ماشي. بص يا محمد، من هو خاتم الانبياء؟ سيدنا محمد. عليه افضل الصلاة والسلام. الف الف مبروك، كسبت معانا. شكرا. حبيب قلبي يا محمد، انت شاب محترم وما شاء الله عليك، انا مبسوط منك ان انت شغال في السن ده. انت عندك 10 سنين قلت لي، ما شاء الله شغال في السن ده وعندك 10 سنين، وانا هحط رقمك للناس تشتري منك، كل اهالي المنصورة يشتروا منك. ماشي يا معلم؟ ماشي. طب قول لي طيب، سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم، ما شاء الله عليك يا محمد. اهم حاجة اللي احنا صورنا ده نذيعه بس. ماشي. معاك رقمك؟ طب معاك موبايل؟ لا. طب معاك رقم والدتك طيب؟ اه. يعني عادي لو انا كلمتها استاذنتها ان انا اعرض الفيديو ده عادي؟ عادي. عادي يعني؟ خلاص انت هتسيب لي رقم والدتك دلوقتي والناس تتواصل على الرقم ده معاك عن طريقه. كل الناس اللي بتتفرج علينا يا جماعة حط لكم رقم والده محمد، توصلوا بيه عن طريق محمد عشان محمد معهوش موبايل. طيب. يلا بقى نعمل الناس bye bye.